سلام غالياتي، ترحب بكم أم شوشو من جديد. يا أحلى وأغلى متتبعات، إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. الفيديو نتاعنا اليوم رائع، جبت لكم وصفة التين المجفف، أكيد غنية على التعريف. الوصفة نتاعنا اليوم ولا الطريقة اللي جبتها لكم غالياتي، خاصة في هذا الفصل نتاع الشتاء اللي نتعرضوا فيه للبرد والسعال، مفيدة جدا للقصبات الهوائية. وأيضا غالياتي هذا التين المجفف مسمن سريع جدا، وأيضا مفيد لكل الجسم عامة، خاصة اللي عندهم قلة التركيز ونقص الحديد وفقر الدم. والقولون أيضا مفيد جدا للقولون غالياتي، اللي عنده مشكل في القولون وجميع الجهاز الهضمي. الفوائد نتاعو لا تعد ولا تحصى، ومستحيل باش نقدر غالياتي نشرح لكم كل الفوائد اللي في هذا التين. وايضا الحاجه المهمه انه يعطي نضاره للبشره، خاصه للمراه اللي تداوم على اكل هذا التين. حقيقه غذاء ودواء. وما تنساوش غالياتي انه ذكر ربي سبحانه والتين والزيتون. هنا فقط نقف قليلا ونتدبر في القسم اللي قسمه ربي سبحانه. اكيد هذا راه خلق ربي فاكهة من أروع الفواكه اللي خلقها ربي سبحانه، أكيد راح نستفادوا منها. إذا غالياتي ما نطولش عليكم، نبداو في الطريقة اللي راح نحضروا بها هذا التين. طريقة رائعة، طريقة صحية، خاصة مع زيت الزيتون. قلنا الفقر الدم فيها فيتامينات ومعادن الكالسيوم، فيها فيتامين د، فيها الفيتامينات اللي تخلي الجسم قوي جدا، خاصة الأطفال غالياتي في وقت الدراسة. حاولوا أنكم تحضروا لهم هذا التين، رغم أنه السومة نتاعو أكيد راح تقولوا غالية، ولكن غالياتي حاجة ما تغلى علينا، خاصة على الصحة نتاع بنادم. قادر تروحي تشري حاجة وتقولي هذا التين راهو غالي عليا ما نقدرش نشريه. لا حبيبتي، إذا تحبي أطفالك وتحبي العائلة نتاعك، حاولي أنك تشري منه كيلو ولا 2 كيلو وديري فيه باللارة وتبعي الطريقة. حبيبتي الطريقة رائعة، طريقة صحية، طريقة أجدادنا اللي تربينا عليها. حقيقة كانت الوالدة ربي يحفظها دائما تحضر لنا هذا التين بهذه الطريقة. اليوم حضرته للعائلة، قلت خلي نشارك غالياتي، خلي يستفادوا. إذا غالياتي الوصفة نتاعنا نبداوها بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كما راكم تشاهدوا هنايا عندنا التين المجفف. هنا كاين اللي يتباع الحبات نتاعو يجيو حبه مغلوقه، وكاين اللي يجي يفتحوها ومن بعد يجفوها. المهم انا شريت من نوعين. المهم غالياتي اي نوع نتاع التين المجفف يكون عندك، اللي نقولوا له حنا الكرطوس. المصطلحات اكيد راهي تختلف من منطقه الى اخرى، ولكن العربيه الفصحى عامه هكا يفهموا عليا غالياتي متتبعاتي من دول اخرى، واكيد الصوره راهي واضحه. هنا بعد ما غسلته، لازم تغسليه حبيبتي لانه يكونوا فيه الشوائب، خاصه اذا شريتيه من الاسواق ولا من المحلات. هنا غسلته صفيته. كنت تلاحظوا في الصوره، حاولي تفتحي الحبه نتاع هذا الكرطوس او هذا التين وتحطي فيه الثوم. هنا لاحظوا غالياتي، ركزوا مليح، الثوم مع التين مع زيت الزيتون، وصفة معجزة حقيقة. قلنا خاصة في هذا الفصل، للصدر، للسعال، البرد، قوم الإنسان البرد والتركيز، خاصة الأطفالنا، تعطيله حبتين 3 الصباح إن شاء الله تفيدوا. لأنه التين فيه معادن وفيتامينات اللي تخلي تقدري تاكلي حبات نهار كامل، وانتي تقاومي سواء الجوع ولا، خاصة غالياتي اللي عندهم فقر الدم. راهو غني جدا بالحديد، مادة الحديد، فيه الحديد بكمية كبيرة، وخاصة اللي عندهم هشاشة العظام. أيضا فيه الكالسيوم. مستحيل باش نقدر نعرفكم غالياتي، وانتم تقدروا تبحثوا على التين المجفف وتشوفوا الفوائد نتاعو. الصورة راهي واضحة. نفتح الحبة نتاع هذا التين ونحط فيها الثوم. هنا الثوم تقدري تقطعي قطع صغيرة، ولا كي تكون الحبة صغيرة خليها كما راهي. حطي كل حبة فيها طرف ولا نصف حبة نتاع الثوم وتغلقي عليها. والآن نحطوا هذا التين نتاعنا يتفور.
لاحظتوا غالياتي، يعني الوصفة راهي سهلة ماهلة، والنتيجة نتاعها البنة نتاعو أكيد راهو بنين غالياتي، وأيضا الفوائد نتاعو حقيقة صيدلية كاملة، الجسم نتاعنا يستفاد منه، خاصة غالياتي كما قلنا اللي عندهم المشاكل نتاع الوهن والتعب، وخاصة فيتامين د. كل ما الإنسان يكبر أكيد يحتاج إلى هذا الفيتامين، لأنه هشاشة العظام أكيد راه خاصة النساء يعني يحتاجوا هذه الوصفة لأنها مفيدة جدا، وخاصة غالياتي اللي عندهم لينار أو الأعصاب، مهدئ رهيب للأعصاب حقيقة. إذا كان داومتي عليه حبيبتي، وقلنا على الأقل يعني في هذا الفصل نتاع الشتاء يكون عندك، يعني كما قلنا هو الثمن تاعو غالي شوية، ولكن حبيبتي كل حاجة تتعلق بالصحة نتاع الإنسان ما يبخلش على روحه، ما يبخلش على وليداته. احنا النساء يعني نقولوا أحيانا نصرفوا يعني في حاجة تافهة، ولكن في الحاجة اللي راح تفيدنا ولا نقولوا غالية. لا حبيبتي، يعني الإنسان يكون واقعي، ويكون تكوني امرأة مدبرة في بيتك، تستاهلي حبيبتي أنك ويستاهلوا أطفالك هذه الوصفة. وأيضا قلنا مسمنة رهيبة، مسمنة بسرعة. والعجيب في هذا التين أنه اللي يحب يعني يضعاف النحافة ياكلوا، واللي يحب يسمن ياكلوا، ولكن الطريقة هنا تختلف. اللي تحب تشيان يعني تضعاف ما تفوتش 4 حبات في اليوم، من 3 إلى 4 حبات. هنا راح يقاوم الجسم نتاعها، يقاوم الشحوم. واللي تحب تسمان تاكل في الصباح وتاكل في العشية، يعني تكثر. لاحظتوا يعني الأعجوبة نتاع هذه الفاكهة فيها كل الفوائد وكل ما نحتاجه. كما تلاحظوا غالياتي الفيديو راهو فاتني هنا بعد ما فورته، كما لاحظتوا اني حطيت الثوم بداخل كل حبة وفورته مدة 10 دقائق حتى تلاحظي انه هذا التين تاعك اصبح طري بهذا. كما تلاحظوا الصورة الفيديو راهو واضح غالياتي. وهنا نحطوه في البلارة اللي راح نحتفظوا به هذا التين. هنا البلارة من الاحسن تكون من نوع الزجاج حبيبتي، وماذا بيك تكون معقمة هكا، باش اذا حبيتي تخبيه طولي يعني يطول لك، اكيد راح يطول لك، هو مستحيل باش يخسر ابدا، يعني يبقى لك حتى عامين، لانه فيه الماده الحافظه زيت الزيتون، وهو ايضا راهو يعني مادام تجفف راح يطول، مستحيل يخسر حبيبتي. لاحظوا الطريقه، حاولي انك تضغطي بالملعقه بهذا الشكل في البلاره نتاعك ولا في الوعاء نتاعك اللي راح تحتفظي به، نحطه بهذه الطريقه ونضيفوا عليه زيت الزيتون. هنا غالياتي راح تتحصلي على صيدلية حقيقة عندك في المطبخ حبيبتي. ومن الأحسن غالياتي يعني اللي عنده نقص فيتامين د أو نقص الحديد، وخاصة فيتامين د تاكليه في العشية، يعني تقدري بعد العشاء تاكليه، لأنه في هذا الوقت اللي جسم الإنسان يمتص فيتامين د. ما تنسوش غالياتي باللي فيتامين د الجسم راهو يمتصه في المساء، يعني تقدري تاكلي في المساء أو قبل العشاء، يعني بعد العصر بقليل تاكلي من هذا التين المجفف. هنا الفيديو راهو غالياتي راهو واضح. هنا بغيت نخلي الفيديو هكا باش غالياتي تستفادوا، لانها تمنيت غالياتي انكم تحضروا هذه الوصفه هذه في البيت نتاعكم، يعني حل لجميع المشاكل، يعني اللي تحب الفيتامينات، اللي تحب التركيز لاطفالها، اللي تحب اللي عندها مشاكل القولون، عندها مشاكل في العظام، اللي عندها يعني ذكرت كل يعني هو ما ذكرتش كل، مستحيل باش تذكري كل الفوائد اللي في هذه الفاكهة، ويعني أعطيت لكم غير رؤوس أقلام غالياتي، لأني حقيقة نحاول نجيب لكم الوصفات اللي تفيدكم. كما تلاحظوا أنا نحضروا العائلة نتاعي، حبيت نشارككم غالياتي. لاحظوا بهذه الطريقة حتى تعمري البلارة. هنا حاولي تضغطي جيدا. علاه هنا حبيبتي هكا باش زيت الزيتون يعني ما تستهلكيش بزاف، اذا خليتي هذاك الفراغ يعني تهزلك بزاف زيت الزيتون. لاحظوا هنايا في كيفاه راني هنا راهو طري كانه مربى نتاع اللي نشرو نتاع التين او نتاع الكرطوس، يجي طري ما شاء الله
هنا بعد ما نكمل، والآن نحط زيت الزيتون وتغلقي عليه وتحتفظي به. هنا تحتفظي به حبيبتي خارج الثلاجة. نعطيكم كل المعلومات خاصة الأخوات اللي مبتدئات ولا ما عندهمش فكرة. هي الوصفة هذه قديمة جدا، كل الجدات والأمهات كانوا يستعملوها ولا يحضروها في بيوتهم. لذا غالياتي كانت الأمراض قليلة، خاصة أيضا ما نسيت غالياتي نذكركم أنه يقاوم الأمراض السرطانية عافاكم الله، الخلايا السرطانية، يجدد الخلايا هذا التين. يعني كل مرة نتذكر معلومة وأكيد راني نسيت معلومات كثيرة، ولكن غالياتي اختصرت لكم إن شاء الله ما نطولش عليكم، لأنكم دائما تحبوا فيديوهات تكون قصيرة، ولكن أنا نحب نشرح لكم ونعطيكم المعلومات هكا باش تستفادوا. يعني ماهوش مجرد فيديو فقط. يعني كاين بعض الأخوات يقولوا راكي طولتي، وأنا راني الفيديوهات نتاعي دائما تقريبا من 8 دقائق. يعني باش تحطي وصفة وتشرحي المعلومة لازم لك وقت حبيبتي، وإذا تحبي تستفادي واللي عندها أكيد معلومة ولا مزروبة غالياتي ألا غالب. المهم أني نوصل لكم المعلومة بكل صدق وأمانة. هنا راني حطيت زيت الزيتون. ماذا بيك حبيبتي تكون زيت الزيتون تاعك أصلية طبيعية هكا باش تستفادي. أنا حقيقة ولله الحمد زيت الزيتون طبيعية ما شاء الله. حطي حتى تتعمر، لاحظي هنا في الزيت راهي تتسرب حتى تلاحظي أنها غطت هذا التين كامل، يعني تتعمر البلارة نتاعك. هنا تقولي تعمرت، من بعد شوية تهبط الزيت، زيدي حطي حتى تكملي أو تعمري البلارة نتاعك حبيبتي. وأيضا ذكرت معلومة غالياتي أنه مفيد أيضا اللي عندهم السكر وضغط الدم، يعدل السكر في الدم وأيضا خاصة ضغط الدم. يعني حبتين 3 من التين المجفف رائع، عامة مفيد للإنسان سواء الأطفال ولا الكبار. لاحظوا هنا، لاحظوا في شكله والبنه نتاعو ما نحكي لكمش حبيباتي، يعني تاكلي منه وما تشبعيش، لانه التين اكيد بنين سواء يكون اخضر او مجفف. هذا هو، ان شاء الله نكون افدتكم حبيباتي بهذا الوصفه نتاع اليوم. حبيت نشارككم هكا باش تستفادوا. قلنا الفصل هذا نحتاج الوصفه هذه خاصه للسعال مع زيت الزيتون والثوم، يعني راهي صيدليه غالياتي. لازم تحضري هذا البلارة، جاي يعني البرد، جاي كما نقولوا الأوبئة عافانا الله نتاع الشتاء المعتادة. ونذكركم غالياتي الطريقة اللي تاكلوها ولا تمدوا لأطفالكم الصباح، يعني تقدري تمديله في الصباح وأيضا في المساء، يعني حبتين 3. المهم واش يقدر ياكل الطفل نتاعك ويروح يقرأ، ولا حتى للكبار. وأيضا ماذا بيك في المساء. هذه هي وصفتنا غالياتي، وصفة أجدادنا، وصفة اللي كانوا يعتمدوها لأنهم عندهم معلومات وخبرة على هذه الوصفات الطبيعية. إن شاء الله غالياتي نكون أفدتكم، وأنا متأكدة راح تهبطي وتحطي إعجاب للفيديو. بارك الله فيك فضلا وليس أمرا. واللي ما فهمتش أي حاجة مرحبا بك حبيبتي في التعليقات، أكيد راح نرد عليك، ومرحبا وألف مرحبا. وابقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.